وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى أزواجه سيدنا محمد وعلى ذريته سيدنا محمد وعلى أصحابه سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى أزواجه سيدنا محمد وعلى ذريته سيدنا محمد وعلى أصحابه سيدنا محمد وصلى الله تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله